سلام. جبت الثوب ديال الموزون، وهاد المرة غنقاد به واحد l'ensemble، واحد الشخص اللي كاملين كتعرفوه، واختاريت التبطين غيكون بهذا الثوب هذا، واجي نوريكم هادشي كيفاش نديرو له. اول حاجة درت هو انه حتى الثوب باش انني نفصلو في الفصاله، déjà عارف العبارات حيت déjà ماشي اول مرة غنخدم مع هذا الشخص هذا. من بعد ما فصلت الثوب الرئيسي اللي هو الموزون، درت نفس الحاجة مع التبطين ووجدته، ودابا اجي نخيطو هادشي كامل. اي واحد كيخيط غيعرف بلي الموزون واحد من اصعب الاثواب اللي تقدر انك تخيطو، والسبب الاولاني هو انه تيدرسوا بزاف ديال البراوات. حتى بالنسبة les parties ديال الثوب اللي تيكونوا سوا في les poignets سوا في ال col، ضروري خصكم تحيدوا لهم داك الموزون كامل باش يبقى الثوب رطب. ومن بعد هادشي كامل اجي نوريكم l'ensemble كيفاش جا.